صباح الخير البنات، صباح النور، صباح الربح، صباح الياسمين، صباح كل حاجة زوينة في الحياة. نهاركم مبروك احلى متبعات قناة مريم الراكشيه. سمحوا لي على الغياب وان شاء الله غادي نرجع نرمي في قناتي منظمين الفيديوهات ان شاء الله. بالنسبة للبنات باش ما نكذبش عليكم، هاد la فيديوهات لا مونتي لكم راهم قدام شي شوية، ماشي جداد. عندي في التليفون وخاصني نمونطيهم باش نخوي التليفون باش نبدا معكم ان شاء الله فيديوهات جداد. غير صبروا مع اختكم وخلاص. ممكن تشوفوا هنا اول حاجة بديت بها البنات هي الفطير. هذا كان نهار ال repos ديالي. المهم كاين احداث جديدة بزاف وقعوا، ولكن باقي ما غنوصلوش ليهم حتى نساليو ان شاء الله هاد الفيديوهات اللي جداد. المهم اول حاجة بديت بها هو الفطور. الفطور طبيعة الحال اللي هو ضروري منه. المهم هنايا كانوا عندي واحد les cakes بحال دايرين بحال تشيز كيك. المهم ما عرفتش كيفاش نوصفهم لكم هادو كيكات، ولكن فاش يطيبوا تعمريهم من الوسط بالكريمه تاع الشوكولا. ايوا صافي البنات. هنا كانت عندي واحد الكيكه حطيتها، عندي شوية ديال الحرشه حتى هي غنحطها. المهم نفس الوقيته نست في التبصيل، ومن التحت بنيت نغطيه على البيض. صافي حطيته في الطبلة، نحط البيض اتاي طبيعة الحال باقي وكما العادة اتاي مسوس. اي واحد مشيت عنده دابا ولا تيعرفني تنشرب اتاي مسوس، اي واحد جا عندي ولا تيعرفني تنشرب اتاي مسوس ضروري تنحط ليه السكر séparé، يعني هو يدير السكر لي با. الا صاحبتي تقول لي اختي زي كاسكو ديري لنا السكر في البراد. المهم هادشي اللي كاين. هادشي اللي كاين البنات. هكا في الطير ديالي صراحة عارفه راسي غايبة عليكم، نطلب منكم الاعتذار. تنتمنى ان شاء الله تقبلوه مني، وان شاء الله من القدام غتعرفوا بزاف د الحوايج علاش غبرت عليكم، وفيهم استفاده للاخوات ان شاء الله. ان شاء الله غيستافدوا بزاف ديال الاخوات. ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي الا بغاو الاخوات يستافدوا. هادشي علاش غبرت عليكم، ولكن عدتوا عودة حميدة ان شاء الله. هادشي اللي كاين. دابا غادي نحط الفطيره اختي، هذا هو الفطير ديالنا كذا تشوفوا، هو هذا. المهم بسيط. صباح الخير البنات، صباح النور، صباح الربح، صباح الياسمين، صباح كل حاجة زوينة في الحياة. نهاركم مبروك، فيديو جديد ونهار جديد غنبدا معكم كله حماس كله طاقة ايجابية ان شاء الله يا ربي. هاد la vidéo بغيت نبدا معكم دابا. اليوم ال repos ديالي صراحة الله هادي شحال ديال الساعة والله ما عرفت، نكذبش عليكم. يلا خرج من الدار فقنا مع ديك 10 فطرنا خرج صافي. عندي هاد الصباح هذا خاصني المدرسة ما غادي نمشي حتى 3 ان شاء الله اليوم، حيت الصباح يعني الاستاذ اللي تيقرينا ما جاش. صيفطوا لنا message بعدا quand même علمونا الصباح، لقيت message عندي غيجي مع 3. المهم غادي تنقصنا بعدا واحد السويعات. داكشي علاش خرج من الدار فطرت رجعت بيبان لكم وجهي بحال مبوق، رجعت نعست شوية. حنت صراحة اختكم مدقدقه ونايض فيا شي حبوب هنايا عرفتي معصبني. ايوا ماشي مشكل، ولكن عرفتي نايض لي واحد الحبوب شحال هادي ما باقي ناض ليا بحالهم، ولكن هاد الايامات هامله وجهي ناض لي واحد الحبوب بحال قلتو من تحت الجلدة، حسبي تيضرك ما عندوش الراس تيضرك، وانا عزيز عليا نهبش. ايوا لا اله الا الله ماشي مشكل، الحمد لله والشكر لله. صافي. دابا فقت دوشت، حتى نبغي ندوش مع الصباح زعما باش نتوكد. فطرت، خرج من الدار ملي قريت ال message لقيت ما عنديش مدرسه الصباح، جاني النحس ورجعت نعست. شحال ديال الساعة خرج من الدار لا رجعت نعست. هادي راه الوحدة باش ما نكذبش عليكم، نجيكم من الواقع، انا ما تنكذبش اختي، رجعت نعست لانني عيانه ما نكذبش عليكم. دائما الفياق مع 7 الصباح، تنبغي نخرج للخدمة وتلقى الظلام وتنبقى تنجمع في الدار وتنقاد اموري صراحة الله. الحمد لله والشكر على اي حاجة. عرفتوا البنات 8:30 وباقي تيبان لكم الجو مظلم شي شوية، الحمد لله. كون ينقصوا لنا هاد الساعة بيكون دايرين فينا رحمه. واه ايوا صافي البنات، دابا غادي ندوز اختكم بجمع الدنيا. البارحة بالليل، البارح ليلة ربويا خملت الصالون ومشيت خملت بيت النعاس وجمعت الدار يعني وصبنت كلشي درتو البارح صراحة الله. عندي اليوم واحد الجمعة خفيفة. وبغيت نقول للاخوات اللي تيسولوني فين تقادي مريم دوفي حجبانك، شعرك تتبغي تقادي. ان شاء الله غن partager معكم الصالون اللي تنمشي ليه، راه كنت مصوره معكم واحد الفيديو، غنعاود ن partager مع البنات اللي في المحاميد. راه هاد السيدة هادي والله العظيم ماشي ندير لها اشهار ولا شي حاجه، هاد السيدة هادي دير اثمنه مناسبه. تخيلوا انا تبارك الله شعري راه واصل لهنايا، يعني انا شعري طويل، ماشي ما طويل، طويل وقوي تبارك الله ما شاء الله اللهم بارك، شعري طويل وقوي. ومشكلة الزغبه ديالو، انا عندي الزغبه ديك المدرجه، يعني الا ما كانش شي حد يصرع ال brushing ما غاديش يبان فيه. ايوا صافي، صراحة داك شعري قلت لكم هكا كنت كديروا ليا ب 25 درهم، يعني اثمنه عندها مناسبه. الصالون نقي، تديري soin visage، بغيتي شي produit راه تتفقي مع ان تجيبو لك اولا تجيبيه وتدي تخلصي يديها. اما ولا كاين les produits اللي عندها في الصالون، la cire، المايو ولا les aisselles، واعرة عندها، واعرة عندها بحال ما درتيهاش ما تحسيش داك الالم تاع ويديها زوينه. وهي تخدم بواحد الطريقة ما عرفتش هاد الايامات اللي حبستها دابا نعاود نسولها علاش تخدم بيديها ال wax تبارك الله. خلينا من دوك اللي يخدموا لك بهذاك العود وداك الشيء وتتشخلط لك الدنيا وتعمر لك هنا. راه كانت وقعت لي مع وحده هادي البنات تهز ال wax، ماشي نزق التليفون، تهز ال wax بيديها وتتخدم سق سق في البلاصه، عرفتي يديها حلوة في العصير والله العظيم. وبالنسبة لمقادات الشعر، بالنسبة صراحة انا الحوايج اللي مجربه فيهم، مكياج ما عمرني جربتها فيه. شنو اخر؟ الشفار عندها غزالين حيت دارتهم صاحبتي، داكشي عندها زوين، راه عندها زوين. المكياج ما عمرني جربت. القطعة عندها غزاله حيت فايته قطعه ليا شعري ويديها تيطوال فيها الشعر. المهم انا ماشي ندير لها اشهار، هادي ان شاء الله نمشي عندها حيت باغا نمشي عندها اليوم ونعتها لكم في جات. بالنسبة للاخوات حيت تيقلبوا البنات على شي صالون يكون رخيص وفيه هكا التعامل زوين وداكشي، المهم هادشي اللي كاين. دائما انا نهار الثلاثاء نكون عندها ولا الاثنين. سمحوا لي جاني النعاس، والله الا جاني النعاس، فيا موت تاع النعاس، ما عرفتش هاد الايامات تقلب ليا ال programme. واليوم نيت حيت ما شربتش سبيرولينا مع الصباح كنحس راسي دقدقه، ولكن من ورا الماكلة ما تيخصهاش تشرب. ايوا صافي تنطول عليكم هاد المقدمه. قول لي مريم عاودي حيدي عندنا هاد المقدمه، دابا يرجعوا البنات يقولوها. ايوا صافي حنت غابره عليكم، تنبغي نجمع معاكم باش تعرفوا شنو هو الجديد اختي. يلا نروح عليكم. بالنسبة للاخوات بغيت نقول لكم هاد السنة بدات ليا في السوسه، وصراحة الله proposer عليا هنا في المحاميد واحد صانع اسنان ماشي دكتور، كاين في شعوف، تيشكروا فيه كاع الناس، تيقولوا عليه top واعر غزال top واعر. وكاينه واحد البنت ورايا هنا. بالنسبة للاخوات اللي في محاميد ومجربين وردوا عليا الخبر. وبالنسبة للاخوات اللي تيعرفوا شي طبيب ما كان ثمنه ديالو ما غاليش او ولا صانع اسنان ولكن واعر يقولوها ليا، لان اول مرة تنحس ان السوسه بدات ليا، وانا صراحة الله سنيناتي وما كلشي اصلا سنيناتي دايرين كي شي قندس عندي هكا دارو عاودو رجعت يدورو، حد حيد les bagues رجعت يدورو، ولكن ماشي مشكل. غير هاد السوسه اللي بدات ليا شفتوها الا بدا واحد شوي، ولكن خاصني نبالي بها. يلا بقاو معايا حتى الاخر ان شاء الله تاع la vidéo. انا البارحة راني خملت بيت النعاس، هذاك sac تاع الناس دائما خملت بيت النعاس، درت كلشي هكا ودرت هاد les tapis هنايا. هادو الحوايج خاصني كلهم نجلس نطويهم. قد الفريش هذيك الكديره حليتها للاسف حليتها يا اختي، حليت الكديره ولكن ماشي مشكل. صافي عندي غير الحوايج نطويهم، عندي الحوايج ننشرهم. شوف شحال خاصني تاع نشر، هادشي كله خاصو يتنشر. بالنسبة للصالون مجموع واحد المخدة ماما تما كنت جالسة تما تنتفرج، دابا راه باقا دايرة pause للتلفازه. صافي ونجمع ندوز نجمع هاد طبيله الفطور هي اللي باقا ليا حتى هي. صافي نغسل المعينات. ايوا تنوض اختكم المعكازه اللي اليوم ضربتها بنعسه وخلات الطبلة هكاك دايرة. قربت حدايا الطبلة، صراحة هادشي باش عجبني salle à manger هاد الصغيرة في الكوزينة، تنقربها عندي وتنبقى تنجمع هاد الماعن هادو. المهم هادشي اللي كاين، جمعت الماعنات، بغيت نغسلهم ان شاء الله، ندوز واحد التشطيب بلاصة salle à manger ونسد الدوش، عاد درت salle à manger بلاصتها وندوز. صافي البنات تشوفوا ندوز على هاد الماعن هادو. صراحة لولا تنمونطي معكم هاد la فيديوهات هم في تليفوني، ما مونطيتهم لكم ما والو. صراحة لا اول حاجة دازت عليا واحد المرضى خايبة البنات، هي ما مشيتش حتى لخدمتي، راه غادية شحال نقول لكم. شي اكثر من 20 يوم ما مشيتش للخدمه، مريضه واحد المرضى دازت عليا خايبة خايبه. من ورا هاد الفيديوهات اللي غندوز نوريكم دازت عليا واحد المرضى خايبة شي شويه. وصراحة الله البنات، فاش تمرضي وتطيحي في الركنه تعرفي خوك من عدوك واصدقاء ديالك. والله الا شوفوا الحمد لله تنشوف هاد الفيديوهات ديالي هكا تنشوف راسي كنت نشيطه فيهم والله العظيم. وتشوف اختكم المرضى اللي دازت عليها راه فراشي ما تنقدرش نجمعو، ما كاينش اللي يجمعو ليا. الحمد لله الحمد لله والشكر لله. دابا تنحس راسي بخير à l'aise شوية شوية، نقول له شوية الحمد لله. دازت عليا مرضى خايبة ولكن عدت وعدت من جديد الحمد لله والشكر لله. كانت داري يلاه مخملاها، كان اموري مجموعة في الخدمة تاعي، كان الامور كلهم عندي مقادين الحمد لله والشكر لله. ولكن والله العظيم دازت عليا مرضى، وعرفت الناس المقربين اللي جاو وسولوا فيا وطلعوا عليا، والناس اللي عرفوني مريضه وما جاو ما طلعوا عليا ما حتى شي حاجة. صراحة الله في وقت المرض تتبغي اصدقاء ديالك وحبابك وصحابك تشوفيهم في جنبك، واش غير انا ولا حتى نتوما. والله العظيم كاينين بزاف الناس اللي خديت منهم موقف، باش ما نكذبش عليكم خديت منهم موقف وعرفتهم ما تعوليش عليهم في وقت الحزه. هادشي اللي كاين في وقت الفرح والضحك والنشاط هما معاك، وفي وقت اللي يكون الانسان بصح محتاج الاصدقاء وبصح محتاج الناس يكونوا دايرين به ما تتلقيهمش. والله العظيم هلا يخطي على كل واحد يا ربي صحيحته. تنتمنى من عند الله. ونفس الوقيته الناس اللي هما دائما معايا لقيتهم باقين معايا، منهم الزوج ديالي، منهم الصديقة ديالي اميمة، منهم المهم بزاف ديال الناس. الحمد لله والشكر لله، الحمد لله والشكر لله. هادشي اللي كاين البنات. والله العظيم تنهضر معكم بصراحة وكل تنهضر معكم من قلبي والله العظيم. ايوا صافي هادشي اللي كاين. هنايا كنت نهضر مع ماما، ايوا صافي وتنجمع الحويجات تنطوي فيهم. ايوا واخا تشدي التليفون والله الا تيلهيك البنات على الشقة والله العظيم. ايوا صافي هنايا داك الحوايج كلهم جمعتهم، حيدتهم عليا، غادي نردهم للماريو. ايوا هادشي اللي كاين بحال هكا دغيا داكشي دوزت عليه. ما كانتش عندي اصلا الدار مرونة، يعني كنت يلاه مخمله الدار نقية. صافي هنا غنرد الحوايج بليصاتهم. والله العظيم البنات ما كنتش معوله باغا نخرج نهائيا، كنت معوله باغا نسالي الشقة وباغا نرد غدي وشوية النوكيت وشوية كفيته وصافي. ايوا راه قال لك ما تمشي غير فين مشاك الله وما تاكلي غير اللي قسم لك الله سبحانه وتعالى. ايوا صافي يلاه هضرت معكم قلت لكم عرفتي ديال الغدا دور ليا مول الدار، قال لي راه المكملات اللي تنشربوا، قال لي راه تقادو خاصنا ناخذوهم باش ما نقطعوهمش. ايوا صافي قلنا صافي غنمشيو ناخذوهم. يا اختي دزت للبنكه، اش نقول لكم، جات مع شي فليسات جاو لي ما كنتش معوله عليهم والله العظيم. الله يخطي عليك حباب. وصافي البنات كملت الروينه كلها، الدار نقيقيه، باقي لي غير غدا. صراحة الله ما نكذبش عليكم بقى حاير اشنو بغيت ندير فيه. عندي les nuggets وما عرفتش اش بغيت ندير، واقيلا مول الدار غادي يزيد الكفتة. المهم غادي نقاد الغديوه بشليضه والمسائل. تيبان لي ندير شوية الروز يتسلق. دابا باقي لي الحوايج يتنشروا، نطلع ننشر الحوايج عرفتي حتى الفوق نسخف عاد نوصل. يلا نخليكم. بنات لبست هاد اللبسه دي شريتها من كيشوا، صراحة نزيد شي وحيده اخرى صدقات زوينة. يلا نتوما معايا. البنات لازم نمسح الكاميرا. كنت غادي نجلس زعما هكا نتسارح الساعة، عرفت المكملات اللي تنشرب تقاداو ليا باش نحبسهم يعني مده طويلة، راه ها هما للدرجة تنسمع او كلاكسون. المهم كملوا ليا خاصني نمشي ناخذهم، نوريكم اللبسه ديالي عاد نمشي. البنات ساليت معكم شقايه، قلت غادي نجلس. Thank you. ايوا صافي البنات صراحة الله دابا ان شاء الله نقدر قلت لكم دابا ان شاء الله غادي نمشي باش نتقداو المكملات. المهم ما نقدرش نهضر في التليفون، بغيت نوريكم شنو هما المكملات ديال هاد الشركة ديال DXN. المهم حيت هنا كاين الكتاب وداك الشيء، المهم حنا مقيدين فيه انا ومول الدار. المهم مكملات فيهم زوينين. ديك الساعة تتوصل لكم direct. ماشي كمل التليفون نكمل معاكم. كمل مول الدار التليفون حيت باين ليا مطول. غادي نمشي عند واحد مول البارفانات هنا، غادي نشوف شي بارفان، هذاك السيد تيجيبهم زوينين. يلا بقاو معايا. مول البارفانات لقيتو ما كاينش، نشري من عنده بارفانات يكونوا عنده زوينين ولكن ما كاينش. ايوا صافي نمشيو دابا ان شاء الله. تيبان ليا اليوم الغدا اللي غدينا برا. نعم، هادشي التليفون التليفون التليفون. راسي واقف ال coin ديالنا. اه باقي ما وصلتش. شي غير في مشاك الله، الحمد لله. المهم بعدا ماشي شي ضربه كثيره، الحمد لله على السلامه. ملي ما جاتش فينا المشكله، حنا جينا الوسط. هي راه فرانت على هذاك خير. فراسك جينا الوسط، عرفتي؟ الحمد لله. تخيل هذاك فراني عليك هذاك، عرفتي كون كان هذاك جاي مكسيري ابونا نتبجغوا الوسط المعلم. وانا باقا صغيره، باقا ما عشت الحياه. شو اخويا؟ شوف داك الشيء المعلم مثلا بالوقيته. اه هنا المسيره ناكلو شنطيط. هما البنات جينا هنا للمسيره، صراحة ناخذ فيها قشيبات زوينين، كبيده وداك الشيء. ايوا صافي تيجي داك الشيء ديالنا ونبارطاجيه معاكم. نظاره البنات عند من كلينا عند هذا جا اللي جا حدا stop لهاد الجي، عرفتي الماكلة عنده زوينة داكشي نقيق. كاينين جوج ولكن انا اغلبية تنجي عند هذا، هذا عند داكشي fraîche. لا لا لا، اجي اخوتي اجي اخوتي. ايوا صافي البنات، المهم هنا جينا شفنا خالتي، دابا غادي نمشيو للمسيره خويتي المسيره. مشي باغا نقلب على واحد ال sac عجبني، وتفكرت شريت لخالتي، كنت مشيت انا وخالتي وشرات واحد وصدق ليها زوين. دابا نيت فاش جيت سولتها عليه. ايوا صافي غادي ندوز على الله نلقى هذاك الولد عاوتاني حاطهم، نشري من عنده واحد ان شاء الله الا بغى الله بكلام الله. تندعي الله باش نلقى داك ال sac، حيت انا ما عنديش الزهر فاش نكون معوله على شي حاجة بروغراميها في عقلي راه ما تتصدقش ليا. بحال باش كنت باغا نشد هاد المكانة تنقلب عليهم تنقلب عليهم ما لقيتهمش، وتا وليت تنبيع تنشري فيهم عاد لقيتهم وخديتها وليت خديتها كاع بثمن قل. المهم هادشي اللي كاين حبيباتي. المهم دابا غادي نمشي ان شاء الله. Bluetooth device is ready to pair. بغيت يطلق لنا الموسيقى. المهم صافي دابا نمشيو للمسيره ان شاء الله، وندوز نيت نجي معايا واحد la commande كانت جاتني كازا، نمشي نجيبها. ايوا صافي نخليها عند واحد السيد نمشي نجيبها حتى هي وانتم معايا. المهم فيها الروايح، اميرات العرب، يارا، les déodorants ديالهم، فيها داكشي كله جا. المهم جايبه les parfums واعرين، امير انا الابيض الاحمر، ديك الذهبية اللي ولات جا قالك زوينة، وحده اخرى ولات بحال يارا، ديال 12 سنة عرفت بحال يارا، لا. هي اهم حاجة في الحياه. بحال اميره العرب حتى هي ولات بحالها. خديتها حتى هي، جبت عندنا واحد جوج بياسات شوفهم كيف يصدقوا ليا. ايوا صافي هادشي اللي كاين، شارك معكم الاجواء من المسيره. المهم غيكون لي واحد الفيديو مخلط، منو الدار منو هذا منو هذا. نتمنى ان شاء الله يعجبكم، وإلا عجبكم بارطاجوا اللايكات. باش تكون عندك ديك المهم جينا هنا من بين القشاري من الدار عندنا. ايوا صافي غادي نمشيو للاحباس، ماشي المهم المسيرة راه في وسط الاحباس، نمشيو للاحباس ان شاء الله. الله نلقى داكشي اللي بغيت، ال sac اللي بغيت يا ربي يا ربي. المهم عاجبني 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 ال sac اللي باغا، ان شاء الله نشدو يا اختي ما يبقاش فيا حرقه في قلبي. البنات ان شاء الله الا سهل الله انا بدلو الطوموبيل الا بغى الله بكلام الله. دائما تنجي عند هاد السيد هذا وما عندنا كناش الايديس الاوليات وتا ديك الطوموبيل الاخرى. الايديس هو اللي باع لي والفياط. الالتو. الالتو ديك الفياط، سمعنا ديك الفياط. ان شاء الله الا بغى الله شي تويني بلا صغيوه حليوه باذن الله. يا ربي يا ربي يا ربي تيستر. نتمناو كلشي قريب عند الله. البنات على منظر ولا هنايا في المسيرة غزال. دابا نعطيك تشوف الصبر. يلا نمشي. بحال هادي. بحال هادي ان شاء الله. الطوموبيلات لقيناهم غاليين. ايه واعرة. لا هو زوين صراحة باش ما نكذبوش. واعرة هذا مش خدمة سواقي. دابا يزيد نقص لنا شويه. خلينا رجعنا جينا الطوموبيل. صراحة ال sac اللي شفتو معايا ما بقيتش خديتو حيت ما بغاش ينقص ليا. صراحة طلعت شد واحد ال prix fixe، ما باقي بينقص لا، حيت شافني جيت ليه direct، سولت عليه direct ويجي oui ما باقيش بينقص ليا. صافي حتى دوزت. ايوا صافي، قلت لكم البنات، صافي ما باقيش لقيت هذاك الشيء اللي ماشي ما لقيتش، هو لقيت ال sac، ماش ما نكذبوش، ولقيتو عند السيد من تقديتو انا وخالتي تاني، ولكن الثمن شفت فيه حسكه واحده، ما باش ينقص وغلا شي شويه. ايوا صافي، وليت خديت داكشي اللي بغيت وغادي نمشي للدار ان شاء الله ونبارطاجيه معاكم. نمشي باش نتسراحو، غدا خدامين. شفت ديال النهار لي زدي هكا زويونه يا اختي، تكمليه عليك كيما تمشي تغسلي وجهك وتنسي. ايوا هادشي اللي كاين. ايوا واش غادي نقول لكم البنات، انا تنحاول ندير ريجيم وتنحاول باش نضعف وتنحاول باش نحيد عليا السكريات، ولكن مرة مرة تيعشقهم الخاطر وتنزبلها مرة مره، ولكن ماشي مشكل، مرة مرة ما تنديرهاش دائما، اي مرة مرة. عجبتني هاد la tarte ديال ماشي tarte، بحال تشيز كيك، عجبتني. المهم خديتها وخديت واحد ال fond de chocolat انا ومول الدار وصافي. البنات لقيتوني يلاه دخلنا للدار. صراحة بحال كملت معكم قطع، كليت الحلاوة وندمت، وحق الله الا كليتها شرينا من ديك، شرينا من الاقصى، كليتها وندمت وحق الله. كنت صحابني والله كاع ما ناكل. غدا نطلع للميزان نلقى راسي شويه. المهم انا والوزن دايرين حاله. المهم اول حاجة بغيت نبارطاجي معكم البنات، خديت هذا البارفان هذا، اللي مجرباه تقولها ليا. صراحة هذا عرفتي علاش خديته؟ اصلا مشيت نجيب ال colis اللي بتجيني لقيتهم ما كاينينش، وهذا خديته لانني بغيت نجيب منه يعني واحد ال quantité، نجيب منه واحد ستة البياسات، ولكن ماشي الصغار، بغيت نجيب الكبار. داكشي خديت وحده صغيره، وكنت حيت عندي البخور ديالو شميتو زوين البنات شكروه، ولكن البارفان ما عرفتش خديتو حتى نشوف، حيت فاش كنت في المحل يتخلطوا عليا الروايح ما غنعرفش. المهم خديتو حتى جيت للدار، دابا عاد نشمو على خاطري. كان زوين غنعود رشو، ما كانش زوين غنخليه للفراش وما باقيش ما نجيبوش. هذا اللي كاين، هادشي علاش خديتو. المهم ها هو حتى نجربو نعطيكم الراي ديالي، حيت البارفان الا كان مجهد ما تتبانليش ريحته. وهادشي اللي كاين. دابا هي تسنى مول الدار يجي. جبت لامي شي حاجة باش نكمل لها هذاك ال style اللي بغات تاع المبخره ونشاركو معكم. المهم البنات ها شاركت معكم المشتريات اللي شريت. صراحة ما شريتش شي حاجه. المهم خديت هاد القريعه هادي، بغيتها لامي، بغيتها لعجوزتي باش ندير لها فيها الفاخر، حيت بغا يبقى. صراحة بغيت جوج ولكن ما لقيتش وحده اخرى. المهم خديت وحده حتى نشوف شي style اخر نعود ندير لها فيه البخور. انا خديت شي مخيخات، ماشي المخ، طيحان، خديت الطيحان باش نديرو هكا غدا الغدا ولا شي حاجه. خديت هاد البلاطو باش ندير لها فيه هادي. المهم غنقاد لها داكشي زوين ونمشيو ولا يكون ناضي، ونقاد لها داكشي وندعمرو لها بالبخور وهذا ونقاد داكشي. بغيت نمشي نجيب مبخره وهاني رجعت لكم. هادي هي البخره اللي خديت ليها. صراحة الله البخره ناضيه، ماشي خديتها بعدا تنجيبهم، هادو راه كاينين عندي اللي بغاهم. نتوما شفتوا هادي هي. او خديت ليها ال chalumeau هذا، ممكن ناخد ترى عندي واحد بنزو، هادو راح نتا نجيبهم تا هما كاينين. ياسير ها هو. قلت لكم البنات وجدتها بحال هكا، قولي كي جاتكم. المهم هي غادي تستيكي عليها باقي، هي مبخره. هنا درت فيه شوية البخور هذاك اللي عندي هنا في الدار، وهذا واحد اخر مخلط. ايوا صافي، تما اختي الحداقه باقي خاصني نجمعهم في شي حاجة تكون زوينة باش يمشيو.